Bonjour mes chers, كنتمنىكم تكونوا بخير. Donc d'abord غادي نشوفوا la partie 2 في le cours ديال l'extraction, séparation et identification des espèces chimiques. كنا شفنا في la partie الاولى les techniques d'extraction. دابا غادي نشوفوا comment séparer, كيفاش نفصلوا et comment identifier, كيفاش نكشفوا ولا نتعرفوا على les espèces chimiques dans un produit في واحد المنتوج او لا في واحد la substance chimique, واحد الماده كيميائيه. Donc les techniques de séparation et d'identification غنشوفوا التقنيه اللي كنستعملوها باش نفصلوا المكونات ديال واحد الخليط اولا ديال واحد الماده كيميائيه. كنستعملوا ما يسمى l'analyse chromatographique, التحليل الكروماتوغرافي. دونك هي واحد العمليه ولا واحد التقنيه كنديروها باش نفصلوا المكونات. شنو كنستعملوا واحد لو برينسيپ ديال لا كروماتوغرافيك سور اون كوش مانس، وكنرمزوا لهذا المصطلح هذا او لهذه الكتابه هذه بثلاثه ديال الحروف سي سي لابريفياسيون، هو الاختصار ديال كروماتوغرافي سي سور اون كوش سي مانس ام. دونك كنديروا واحد التحليل كروماتوغرافي على واحد الطبقه رقيقه. دونك باش نديروا هذه العمليه هذه كنحتاجوا اولا لواحد البلاك مانس، واحد الصفيحه. هذه الصفيحه كتكون غالبا اون الومنيوم، من الالومنيوم كتكون مانس رقيقه وكيكون فيها من الفوق كنديروها بواحد الجيل دو سيليس. دونك هذه معلومه تقدروا يعني تحتفظوا بها حيت غتنفعكم. من بعد شنو كندير انا؟ كناخذ هاد لابلاك هذه اللي كنا سميناها بلاك مانس، ومن بعد هاد الخط ما كيكونش فيه انا كناخذ خرام الرصاص اولا هذا وكنحسب واحد لو سنتيمتر، وكنرسم واحد لا لين، واحد لو تري. وهاد لا لين هذه عندها واحد السميه سميتها لا لين دو ديبو. هادشي كامل كنديرو فوق هاد لا بلاك. مزيان. في هاد المرحله هذه سي اون فاز فيكس، يعني اللي ما يقع فيها والو، كتسمى مرحله التطور الساكن. الى لاحظتوا هنا بان هاد العمليه راه فيها 3 زيطات، يعني بحال تبع معايا مزيان من الاول حتى الاخر وغادي تفهم هادشي مزيان. اش كندير انا ملي كنعبر ان سنتيمتر وكنطراسي لا لين ديالي، لا لين دو ديبو ولا لا لين دو ديبار، شنو كندير من بعد؟ كناخذ داك الماده الكيميائيه ولا داك الميلونج، داك سوبستانس، كناخذ نقطه، ماشي تشدو وتكبو كامل، كتاخذ نقطه اون غوت وكنكبها هنايا فوق هاد لا لين، يعني تكون بعيده على التحت ديال البلاك باش ب 1 سنتيمتر. هذه هي المرحله الاولى، واضح. كندوزو للمرحله الثانيه، كنخليو هاد لابلاك هذه كنقولوا لها جلسي هنا وكنجيبوا حاجه اخرى. دونك اون برون ان بيشير، كناخذوا ان بيشير، واحد الكاس كتكون في المختبر كتسمى ان بيشير، وكنكبوا فيها واحد ليليون. ملي كنقولوا ان ليليون هو مذيب، سي ان سولفون، كناخذوا واحد الماده مذيبه. داكور، كيعطيوها لكم في ليكزارسيس، كنكبوها هنايا مزيان. في واحد الوقيته هاد ليليون هاد المذيب كيبقى يطلع واحد لا فابور منه، واحد البخار ديالو. دونك سي لا فابور دو سولفون ديال ليليون كتبقى تطلع لينا هنا. وباش انا نحتفظ بالمكونات كاملين ديال هاد ليليون كنغطي هاد البشير، كنغطوه بان كوفير ولا اون كوفير، كنغطيه بواحد يعني غلاطه كنسدو باش المكونات ديال هاد الجسم المدير تبقى هنايا. هاد لا فاز هادي ولا هاد ليطاب هادي كتسمى فاز موبيل. علاش؟ حيت كيكون عندنا تحرك هنايا، يعني كيكون هاد ليليون كيتحرك لينا على شكل بخار. مزيان، هادي كنسميها فاز موبيل. ايوا من بعد شنو كندير دابا؟ كناخذ هاد لابلاك اللي كنا كبينا فيها واحد الماده كيميائيه مثلا، كنشدها وكندخلها في هاد البيشير صافي، وكتعطينا هاد المرحله الثالثه. المرحله الثالثه راه عندنا ان بيشير فيه ليليوم، هو هذا داك الجسم المذيب، وكنشد هاد لابلاك ديالي مانس وكندخلها هنايا. مزيان. شنو كنلاحظ؟ بعدا اولا ملي كندخل هاد لابلاك ما كنهبطهاش حتى لتحت، كنحرص على ان هاد ليليوم ما يقيش ليا هاد لا لين، يعني هاد النقطه اللي فيها الميلونج اللي كبيتها هنايا اللي كنت ديجا كابها هنا كنحاول نبعدها على ليليوم. مزيان. من بعد شنو كنلاحظوا بان هاد لابلاك كيبدا هاد ليليوم يطلع فيها، هذاك الجسم المذيب كيبقى يطلع فيها. شنو كيوقع ليها؟ كتبدا بحال كتبقى تفزق، يعني كتبدا تشرب هاد ليليوم هذا اللي كاين هنايا. دونك هاد لابلاك كتبدا كتبقى تشرب هذاك السائل اللي هو الجسم المذيب. في ان سيغتان طون كنلاحظ باللي هاد الميلونج هذا
كيبقاو يذوبوا دوك لي زيسبيس شيميك اللي بغيت نفصلهم انا كيبداو يتفصلوا غير بوحدهم بالفضل ديال هذا الموديل هذا. شنو كيدير هذا اليوم؟ قلنا كيبقى طالع في لابلاك وكيخلي هذيك النقطه او ديك ليشونتيون ديال الميلونج كيبدا يتفكل المكونات ديالو. دونك هنا كتولي لا سيباراسيون ديال لي كونستيتيون ديال هاد لا سوبستانس. فواحد الوقيته كتبان ليا مثلا هاد الماده ا كتكون مثلا من اكس ومن ايكغيك ومن زد، كتكون من ثلاثه ديال لي زيسبيس شيميك. هذاك ليسبيس اكس كيدوب بالزربه كيطلع ليه هنا الفوق. من بعد كتبقى تفكك هاد الكوت هذه كنلقى بان كتكون من واحد ليسبيس شيميك اخر اللي هو ايكغيك كيدوب بدرجه اقل من الثاني كيهبط لنا هنا لتحت. من بعد عاد كيطلع لنا المكون الثالث مثلا زد وكيجينا هنايا. دونك شكون هو ليسبيس شيميك او الكونستيتيون اللي كيطلع الفوق؟ هو اللي كيدوب بسرعه، اللي كيدوب بشويه كيجي تحت منه، واللي كيدوب بشويه يعني كيجي لتحت. وهكا كنكون فصلت يعني جي سيباري ولا اون سيباري لي كونستيتيون ديال هذا الميلونج. صافي واضح. كنحرص على ان ليليوم ديالي فاش يكون طالع هنايا يعني كيبدا يتشرب لينا في هاد لابلاك كنحرص عليه ما يوصلش ليا حتى للفوق. داكوغ كنخليه ديما يعني اون فوا كيبدا يطلع كيبدا يفزك كنوصل حتى كيوصل 1 سنتيم الفوق وكنحبس هاد العمليه كنحل الكوفركل وكنجبد هذيك لابلاك. مزيان حتى لدابا اون سيباري لي كونستيتيون. يلاه فصلنا ما بين المكونات، ما عرفناش هذا المكون شنو هو وهذا المكون شنو هو وهذا المكون شنو هو. وهاد لافاز هذه كتسمى المرحله اللي غنشوفوا دابا كتسمى المرحله ديال ليدونتيفيكاسيون. دابا فصلنا المكونات ديال هذا الميلونج، بغيت نعرف هذا المكون اكس وايكغيك وزد شكون هما، واش الكافيين واش الليمونين ولا شي حاجه ديال الماده ديال السكريات ولا شي حاجه ديال الدهنيات الى غير ذلك. فهمتوا؟ دابا كنجبد لابلاك ديالي من بعد ما الميلونج ديالي تفرق ليا على ثلاثه ديال لي زيسبيس شيميك. دابا بغيت نعرف هاد ليسبيس شيميك اكس شكون هو، وهاد ليسبيس شيميك ايكغيك شكون هو، هاد ليسبيس شيميك زد شكون هو. كندير دابا المرحله ديال ليدونتيفيكاسيون بوغ ايدونتيفيي لي زيسبيس شيميك اللي كيكونوا لينا واحد الميلونج. كنمشيو كنديروا واحد الطريقه ديال الكالكول كنحسبوا لو رابور فرونتال. شنو هو لو رابور فرونتال؟ قبل ما نشوفوا لو رابور فرونتال قلنا اودي منين كيطلع لينا كيبدا يتشرب لينا دياليو هنا قلنا كنحسبوا ب 1 سنتيم. هنا كنرسم هذاك الخط يعني قبل الفوق ب 1 سنتيم. هذا الخط هذا اللي رسمته كيتسمى لو فرون دو ليليون، كيتسمى جبهه المذيب. صافي يعني المذيب كيوصل حتى للفوق، ما كيوصلش حتى للفوق ولكن قبل ب 1 سنتيم. وهذيك كنا سمينا لا لين دو ديبو لا لين دو ديبار. يعني من هنا كان كينطلق لينا الفصل او التفكك ديال هذيك الماده الكيميائيه اللي ولات عباره عن انواع كيميائيه فيما بعد. دونك قلنا بغينا نعرفوا اكس و ايكغيك وزد شكون هما لي زيسبيس شيميك. كنمشي نحسب لو رابور فرونتال. هذا لو رابور فرونتال كنرمزوا له باف اف رابور فرونتال. كناخذوا الحرف الاول والحرف الاول. مزيان كيفاش كنحسبوا؟ كنديروا تي تاش ديفيزي بار غران تاش. كنديروا اش صغيره على اش كبيره. وشنو هي اش صغيره؟ كلشي عندك هنايا. اش صغيره سي لا ديستانس باركورو بار ان كومبوزون. هادو كيسموا دي كومبوزون ولا دي كونستيتيون مكونات. كل مكون منين جانا من هنايا كنحسبوا الارتفاع ديالو يعني البلاصه فين وصل. هذيك هي اش صغيره. مثلا هذا المكون زد عنده اش صغيره ديالو، هذا المكون ايكغيك عنده اش صغيره ديالو، وهذا المكون اكس عنده اش صغيره ديالو. يعني هي من لا لين دو ديبو حتى لفين وصل الكومبوزون. هذه هي بتي تاش. وبالنسبه للغران تاش سي لا ديستانس باركورو بار ليليوم، هي المسافه اللي قطعها ليليوم. قلنا ليليوم كيبدا من هنا وحبسناه حنا هنا، يعني اش كبيره هي من هذا الخط اونتر لا لين دو ديبو اي لو فرون دو ليليوم. يعني هذه هي اش كبيره. صافي تقول لي فاش غيفعل هذا الشيء؟ صبر غناخذوا مثلا هذا النوع الكيميائي اكس مثلا غنديروا اش صغيره ديالو. اش صغيره ديالو هي هذه يعني من هنا مثلا هذه هي اش صغيره بالنسبه لهذا النوع الكيميائي اكس وكنقسمها على اش كبيره. صافي مثلا غتخرج لي مثلا 0.5 مثلا. كنمشي كيكون ديجا عندي واحد الطابلو صايبوه لنا لي شيميست الكيميائيين كتبين لنا كل اسبيس شيميك السميه ديالها و اف ديالها شحال كيساوي. مثلا الكافيين هي ماده اللي كتميز لنا مثلا لو كافي كنلقى ديجا عندها واحد اف ديالها. مثلا الا مثلا انا حسبت هاد اكس هذا اف ديالو خرج لي 0.5 مشيت لو طابلو لقيت بان الكافيين فريمون تا هو عنده 0.5 كنقول بان هاد اكس هذه هي ماده الكافيين
مثلا ايكغيك حتى هو كنمشي ندير اش صغيره ديالو فوالا، يعني ايكغيك اش صغيره ديالو هي من لهنا حتى لهنا، يعني هذه اش صغيره ديال ايكغيك وكنقسمها دائما على اش كبيره اللي ما كتغيرش، غتعطينا مثلا قيمه اخرى اللي هي 0.7 مثلا. كنمشي نقلب ذاك الطابلو على شكون هو لي ستيشيميك اللي عنده اف اف كتساوي 0.7 وهكا كنعرف شكون هما هاد لي كونستيتيون اللي كانوا كيكونوا لنا هاد الميلونج. وحتى هنا غادي نكون درت جوج ديال الحوايج، سيباريت المكونات ديال داك لا سوبستانس شيميك وتعرفت على هاد لي ستيشيميك اللي كيكونوا لنا هاد لا سوبستانس. سي بون. كاينه واحد الطريقه اخرى ديال ليدونتيفيكاسيون بوغ ايدونتيفيي لي زيستي شيميك. كنقدروا نشوفوا لي كاركتيرستيك فيزيك دي زيستي شيميك باللغه العربيه. كنمشيو نديروا دراسه ديال المميزات الفيزيائيه ولا الخصائص الفيزيائيه ديال الانواع الكيميائيه. مثلا كل نوع كيميائي يقدر يكون داخل في التكوين ديال هذيك الماده اللي بغيت نعرف المكونات ديالها او الانواع الكيميائيه ديالها. كل نوع كيميائي كيكون عنده واحد لي كاركتيرستيك بحال لا تمبيراتور دو فيوزيون، بالعربيه هي درجه حراره الانصهار. يعني هذيك الماده الكيميائيه شنو هي درجه الحراره اللي كنقولوا درجه الحراره هي تي غون تي ديال فيوزيون ديال الانصهار. يعني كل ماده كيميائيه في الطبيعه عندها واحد درجه هذا ماشي درجه الغليان ولكن درجه الانصهار. شنو هو الانصهار؟ هو التحول من الحاله الصلبه للحاله السائله. نقولوا دارت واحد الحاجه انصهرت واحد الحاجه بحال مثلا لاكلاص الماء الجليد اللي كيكون يعني الاصل ديالو ماء كينصهر على واحد درجه حراره ديال الانصهار اللي هي 0 دوغري. مثلا اذا كانت عندي واحد لا سوبستانس شيميك ومشيت للطابلو لقيت بان لا تمبيراتور دو فيوزيون ديالها كتساوي 0 درجه، كنقول بان راه هذه سي اون كلاس، يعني الاصل ديالها جاي منها. مزيان. لا تمبيراتور ديبوليسيون كنقدر نعتمد حتى على درجه الغليان. درجه الغليان شنو هو الغليان؟ هو ملي كيتحول ليا واحد النوع كيميائي من الحاله السائله للحاله الغازيه. يعني هنا ملي كيكون عندنا شوفاج تسخين شي حاجه كتكون سائله ملي كتغلى كتطلق لينا بخار، هذاك البخار كيولي في الحاله الغازيه. يعني كل ماده كيميائيه كتغلى على واحد درجه الحراره. كل اس شيميك عنده تمبيراتور ديبوليسيون خاصه به. دونك مثلا تي بي ديال الماء، مثلا الماء ملي كيكون سائل وكيولي غاز كيولي على شكل بخار راه حتى كتوصل درجه الغليان ديالو ديال 0 دوغري. الا مثلا انا هاد الماده الكيميائيه اللي عندي نورمالمون كتغلى على 100 دوغري كنقولوا بان هذا راه غيكون الماء اكسيتيرا. راه كنعطيكم امثله اللي بساط يعني اللي قرابين يعني اللي تقدروا تفهموهم. في لي زيكزارسيس غنشوفوا هادشي اون ديتاي ان شاء الله ونشوفوا دوطخ اكزومبل. ولا كنشوفوا المعيار الاخر ديال لا دونسيتي. شاك اس شيميك عنده واحد المقدار سميتو لا دونسيتي اللي كنرمزوا ليه بالدي. سي ان ولا سي اون غروندور فيزيك سون يونيتي، هو واحد المقدار فيزيائي بدون وحده. يعني كنقولوا دي كتساوي 1 دي كتساوي 0.6 دي كتساوي 0.8 سون يونيتي. كيفاش كنحسبوا هاد لا دونسيتي؟ لا دونسيتي هي الكثافه. كناخذ داك لي ستاشيميك اللي عندي وكناخذ الكتله الحجميه ديالو كتكون بالغرام على الليتر، الكتله الحجميه لا ماس فوليميك، وكنقسموا غالبا على واحد الكتله الحجميه ديال واحد ريفيرونس ديال واحد المرجع. بحال مثلا الا كنت كنهضر على الاجسام السائله والصلبه كناخذ لا ماس فوليميك ديال الماء، ولا كنت كنهضر مثلا على واحد ستاشيميك اللي هو عباره عن غاز كناخذوا ريفيرونس الكتله الحجميه ديال لاغ ديال الهواء، ولكن غالبا كنخدموا حنايا بالكتله الحجميه ديال الماء. صافي. وهاد لا دونسيتي فاش كتنفعنا؟ هاد لا دونسيتي كنا ديجا شرحناها في البارتي الاولى. قلنا مثلا الا خديت دو سوليسيون جوج ديال المحاليل، خديت على سبيل المثال الماء وخديت مثلا الزيت، وقلنا بان هاد لي دو ليكيد نون ميسيبل غير قابلين للامتزاج، واخا حتى هي ما تخلطوا ما غيتخلطوش. ان سيغتان طون الماء غيهبط لتحت وفي واحد الوقيته الزيت غيطلع لفوق. ولا سولك الاستاذ علاش كيكون عندنا دو كوش او دو فاز وعلاش هما نون ميسيبل وعلاش بالضبط الزيت هو اللي كيطلع الفوق والماء كيهبط لتحت؟ كنقولوا بان il y a une différence au niveau de la densité، كاين واحد الاختلاف في الكثافه. ودائما شكون هو اللي كيطلع الفوق؟ هو داك لي ستاشيميك ولا لا سوليسيون اللي كتكون موان دونس، اقل كثافه كيطلع الفوق، واللي كيكون اكثر كثافه لا دونسيتي ديالو كبيره كيهبط لنا لتحت. وبهذا لي كاركتيرستيك فيزيك كنقدر ايدونتيفي ايضا لي زيست شيميك، كنقدر نكشف عليها ونتعرف عليها ونعرف الاسم ديالها. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. انت ولا انت اللي كيشوف هذا الفيديو ما تخليش عندك، حاول تبارطاجيه مع الاصدقاء ديالك، ما تنساش دير لايك للفيديو.
كتسنانا ان شاء الله فيديوهات جايين فيهم لي زيكزارسيس. اي واحد عنده شي اشكال او لا شي ملاحظه او لا يقدر يديرها في لا كومونتير، راني كنشوف بارفوا لي كومونتير ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.